27 سبتمبر 2022. كما راكم تشوفوا un palmier، نخله اللي هي c'est un Phoenix dactylifera تاع الصحراء، هذا اللي يمد الحب، يعني اللي يشبه الدقله. وش هو هنا ما يطيبش vu le climat مش مناسب. Donc حنا في فوق l'école de police في سيدي مبروك inférieur، هذه la cité تاع CNS اللي عيطولها. كاين les palmiers هادو راهم في التروطوار كيما راكم تشوفوا. Voilà. كاين un problème في les palmiers هادو اللي هي الزبيره، يعني مش مزبورين. عندك الجذوع هادو تاعهم تشوفوهم مهبطين، وهادو inflammables، يعني يكون يشموا شوية برك هكا ريحه تاع نار ولا تشعل النخله كامله. Donc l'appel اللي راح نديرو انا في هاد la vidéo، شوفوا كيما هنا même ال passager في التروطوار عنده risque، يسمى الاولاد يقدروا يتعنكشوا فيهم يقدروا. Alors l'appel اللي راح نديرو انا في هاد la vidéo هو البلدية و l'EDEVCO، مؤسسة EDEVCO. مادام هاد الاشجار راهم على الطريق العمومي يجيو يزبروهم، ما يخليهمش في الوضعية هذه اللي راهم فيها. شوفوا c'est الشمس جاية شوية مقابله، بالك الضوء يكون ناقص بالنسبة la vidéo، بصح يظهر لي راهم باينين يعني واضحين. نعم. هذه كما قلنا قدام la cité تاع CNS. شوفوا كيما هذه تحرقت، voilà شعلت، راكم تشوفوا فيها كحلت. الناس شعلت، هذه شعلت من حاشاكم la poubelle كيما راكم تشوفوا. شوفوا la poubelle هذه في مدخل تاع حي السكني في سيدي مبروك. يعني كي نقولوا واحد يسكن في سيدي مبروك inférieur، في normalement يكون propre le quartier. ماناش شوف حنا جينا على حاجة، بصح شوف تاني واش لقينا. Bon plus le risque d'incendie، النار اللي تشعل. Voilà هاي كيما هادي ولاو رابطينها النخلة هادي parce que راهم شكو بلي قادرة طيح، مناش من النار، النار كلاتها من تحت. Donc هذه النظافة تخص الجميع، يعني باش نكونوا واضحين ما تخصش غير البلدية. هذه يخرجوا شوية مواطنين من la cité هذه في ساعتين من زمان، والتروطوار هذا يولي impeccable. ومن بعد تجي الدور تاع اللي يجي يكنس هذاك في النهار، يجي ينظف الحي، لازم كل يوم يهز البقايا اللي النفايات اللي موجودين، ما يخليهش يتلم. Voilà donc نعاودو نركزوا على الهدف الاساسي تاع الزيارة تاعنا. والزيارة هذه بطلب من احد السكان لهنا، يعني صديق هو لهنا. Donc voilà باللي هاد les palmiers يجيو تاع مصالح البلدية يزبروهم برك، هذا مكان صفرا حاجة باهيه، c'est ça sera très beau، وفي نفس الوقت ما يكونش le danger على المار. وشوفوا لهنا هادي واش راح نقول لكم، راكم تشوفوا يعني الانسان ما يعرفش يعبر. اسم الغلطة تاع شكون هذه؟ واحد اللي يجيب الحوايج هادو من دارو ويطيشهم له. Voilà من بعد واحد يشعلها. الضحية الاولى هي الشجرة هذه والزيت طيح. Voilà voilà هذه هي الجولة تاعنا اليوم في ال quartier تاع CNS. Voilà. Constantine Maville, page sur Facebook. Constantine Maville, chaîne sur YouTube.